طلع، شوف بتحط راسك بتصير تشرب. طلع شايف؟ طلع كيف تشرب. شوف كيف تمها بفتح، كيف لما الكلب يشرب. طلع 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 كيف تشرب. شو قلت لك انا؟ مش قلت لك انهم عطشانات؟ انت طلعتها على الصحن عرفت انها عطشانة. شوف قديش عطشانة. يمكن اكيد بعد ما تشرب تاكل.